خلي الشعب يحدد مصيره، الشعب يحدد مصيره. كافي ظلم، كافي قتل، كافي الشباب قتل، الشباب خلصت، كافي كافي الفساد بكل الدوائر، وين ما تروحون فساد، وين ما نمشي فساد وظلم، كافي انتهينا. شعب العراق تعب، قال يجي ياخذ له قشه من عندنا، ملينا ملينا، السجون متروسه، المستشفيات مليانة، الشعب كله فقير، ملينا تعبنا كافي. اطلب من الشيوخ العشائر واطلب من اخوان المتظاهرين ان يهبون هبه واحدة وبوجهنا للخضراء، بوجهنا للخضراء، زلم ونسوان، ونوقف ايد واحدة، وخلي الشعب هو يحدد مصيره.